خبر عاجل الآن الجيش السوداني يتصدى لهجوم أثيوبي قرب الحدود بين البلدين. وأمامكم المصدر قناة سكاي نيوز اللي يحب يرجع للمصدر. الجيش السوداني يتصدى لهجوم أثيوبي قرب حدود البلدين. خبر عاجل الآن الجمعة 16 يوليو 2021. وأمامكم المصدر. هنقول التفاصيل حالا من قناة 7 نيوز ايجيبت. لدينا كل جديد وحصري في قناة 7 نيوز ايجيبت. اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. محدثكم ظريف الأديب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما شفنا مقدمة الخبر، الجيش السوداني يتصدى لهجوم أثيوبي قرب حدود البلدين. قبل ما أقول تفاصيل الخبر، عايز أقول لكم أو أوصل رسالة للسودان. هي أثيوبيا عايزة إيه منكم؟ أثيوبيا عايزة تحتل الفشقة، وهتحتلها لو فرطتوا في مية النيل. لو السد النهضة كمل بدون شروط، اثيوبيا هتذلكم بالمية. مرة تزود المية تغرقكم، ومرة تنقص المية تعطشكم، وهتقول لكم المية مقابل الفشق. هذا هو ما تريده اثيوبيا. والآن اليوم الجمعة 16 يوليو 2021 هجوم على منطقة الفشقة، والجيش السوداني يتحدى وبيقول هنصلي العيد في الفشق. هنشوف تفاصيل الخبر وتفاصيل الهجوم حالا في الفيديو. تصدى الجيش السوداني لهجوم شنته قوات إثيوبية على منطقة جبلية بولاية القطارف شرقي السودان قرب الحدود بين البلدين. ووقع الهجوم الإثيوبي على جبل طيارة، احنا بنجيب تفاصيل اهو، شمال شرق معسكر الأنفال بمحلية القلابات الشرقية. ووفقا مشاهدين عيان، تصدت القوات السودانية وقوات الاحتياطي بالفرقة الثانية مشاة للقوات الإثيوبية التي نفذت الهجوم على بعد كيلومترين من منطقة سندي، وذلك لإسناد المزارعين الإثيوبيين بالفشقة الصغرى. وبدأ الجيش السوداني فرض سيطرته على غالبية الفشقة، وهي أرض ضمن الحدود الدولية للسودان يستوطنها إثيوبيين منذ زمن طويل. وقامت السودان بتطهير جبال استراتيجية والتمركز فيها مثل جبل أبو طيور. وأواخر العام الماضي أعلن السودان أنه بسط سيطرته على كل الأراضي السودانية في المنطقة. وفي المقابل تقول إثيوبيا أن السودان استغل انشغال أديس أبابا في صراع تجراي، واحتل أرضنا ونهب ممتلكاتنا حسب وصف أديس أبابا. يبقى إثيوبيا حاليا بتقول أن الفشقة أرضنا. كلام واضح أهو صريح. بتقول استغل الصراع بين إثيوبيا وتجراي، والسودان احتل الفشقة. فإذا إثيوبيا تعتبر الفشقة، وهي مساحة 2 مليون فدان، هي أراضي إثيوبية. والآن هجوم إثيوبي على الجيش السوداني اليوم الجمعة 2021. اليوم الجمعة 16 يوليو 2021. في المقابل الجيش السوداني الكباشي يصلي العيد في منطقة الفشقة الحدودية. عايز يقول لهم، عايز يطمن الجنود والمزارعين. زار عضو مجلس السيادة الانتقالي السوداني الفريق أول ركن شمس الدين الكباشي يوم الخميس منطقة الفشقة الحدودية، وترأس خلالها الزيارة وفد ضم رئيس هيئة الأركان الفريق أول ركن محمد عثمان الحسين، ونائبه للإدارة والعمليات، ورئيس هيئة الاستخبارات. وأصر إن هو يصلي عيد الأضحى المبارك في منطقة الفشقة. وقال أن أداء صلاة العيد يؤكد دعم ووقوف القيادة العسكرية والدولة ومؤازرتها للضباط وضباط الصف والجنود والقوات النظامية الأخرى، كما أشاد بمستوى التعاون والتكاتف بين المواطنين والقوات المسلحة بالمنطقة. وقال هذا النموذج
يمثل أبلغ صور التلاحم بين الجيش والمواطنين. وأضاف أننا اليوم نحتفل لأول مرة بعد 25 عاما على هذه الأرض بالحدود الشرقية، والذي يأتي بفضل تضحيات ومجاهدات الشهداء والجرحى من القوات المسلحة السودانية والقوات النظامية الأخرى والرجال والنساء بالمنطقة. وصرح أن القوات البرية السودانية جاهزة لحماية الأراضي في الفشقة، والجيش يؤكد على حماية الأراضي المستردة. ولفت عضو مجلس السيادة أن الحديث والاتهامات التي تحاك ضد القوات المسلحة والمحاولة للنيل منها في الوسائط والأجهزة الإعلامية ما هي إلا حملات يقوم بها بعض أهل الفتنة والمغرضين لتشويه صورتنا والعمل على فصلها من القيادة والمجتمع. وشدد على أن الحكومة ترحب بأي مبادرة لمعالجة القضايا مع إثيوبيا دون المساس أو التفرط في أي شبر من أراضي السودان. طب هي دون المساس إزاي وهي إثيوبيا بتقول إن الفشقة دي أرض إثيوبية؟ والسودان طبعا هي معروفة أرض سودانية، حتى بني شنقول أرض سودانية. إلى متى يصمت السودان على احتلال أرضه؟ وقال عضو مجلس السيادة من الحديث الذي ظل يروج له بعض المسؤولين الأثيوبيين بأن المكون العسكري في السودان هو الذي يدعم مسألة الدخول في الحرب مع الجارة أثيوبيا، مدللا على أن التلاحم بين الشعبين والشعب والجيش هو أبلغ دليل على ذلك، وأن الشعب كله يساند ويؤكد ويساند إعادة القوات المسلحة للأراضي السودانية بالحدود الشرقية. وجدد الفريق أول ركن كباشي عدم تمسك وتشبث القوات المسلحة بالسلطة، مبينا أنها بموجب الوثيقة الدستورية شريكة في الحكم، وأنها لا تمانع في حال اتفاق الجميع على تقديس الفترة الانتقالية والدخول في انتخابات مبكرة يتم فيها التداول السلمي للسلطة من خلال خيارات المواطن للفائز فيها. عايز أقول لكم أن إثيوبيا بتحاول دق أسفين بين الجيش السوداني والشعب السوداني، هذا من جهة. من جهة تاني بتقول أن أرض الفشقة هي أرض إثيوبية، واستغلت السودان الحرب في تجراي وضمت منطقة الفشقة أو استرجعت منطقة الفشقة أو احتلت منطقة الفشقة على حسب تعبير الإثيوبيين. وهم بيقولوا إن الفشقة دي أرض إيه؟ أرض إثيوبيا. الفشقة أرض إثيوبيا ولن نتنازل عنها. وعايز أقول لكم إن لو تمت سد النهضة، لو تم هيحتلوا الفشقة وهيذلوهم بالمية. ومش بس كده، ده كمان هيقولوا لهم هياخدوا جزء من دارفور، وهيقولوا لهم عايزين مينا على البحر، والسودان هيبقى تحت رحمة اثيوبيا، اما يموت عطشا او يموت غرقا لا قدر الله. فلذا نقول لاخواتنا في السودان اتحدوا مع مصر ورجعوا بني شنقول، ده الحل الوحيد. رجعوا بني شنقول ويكون السد تحت إدارة مصر والسودان، وهنا تكون اثيوبيا هي التي تريد التفاوض، ويكون تفرض مصر والسودان شروطها. إلى متى تتهاونون في أرضكم؟ إلى متى يعني تسيبوا الأثيوبيين عايزين ياخدوا 2 مليون فدان من أجود الأراضي الزراعية، وهي الفشقة الصغرى والفشقة الكبرى؟ شاركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت، ونتمنى كل الخير للسودان ولكل الدول وللسلام للجميع. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ظريف الأديب.